فيديو النهارده ان شاء الله هنتعلم ازاي ندمج مجموعه الصور دي مع بعض، ازاي نعمل القص، ازاي ندمج الاضاءه، ازاي ندمج الالوان، ازاي نطلع باللوك النهائي ده. وهيكون الفيديو بمثابه كورس كامل في الفوتو مانيبيوليشن عشان يوصلك من النقطه دي للنقطه دي. من غير كلام كتير يلا بينا نخش. السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ رب تكونوا بخير وفي سعاده. انا محمد علي ودي قناه نور ديزاين. احنا كنا بنسجل ازاي بقى؟ لان انا نسيت الموضوع ده من زمان جدا، بقالنا شهرين ما نزلناش فيديوهات، والسبب كان لاسباب صحيه شويه من القعده على الكمبيوتر وكده كتير يعني. ظهري كان في مشاكل. يا جماعه اهتموا بصحتكم جدا، خصوصا لو انت بتشتغل شغل مكتبي. بس ده ما كانش السبب الرئيسي. السبب الرئيسي لاختفائي الفتره دي هو اني بحضر لكورس ادفانسد فوتو مانيبيوليشن، كورس جديد ان شاء الله هيكون على الموقع الخاص بتاعي. لسه بحضر له كده وبحط التفاصيل بتاعته، ولكن الكورس ده ان شاء الله هيكون النكست ستيب بالنسبه لك لو انت عاوز تتخصص بقى في الفوتو مانيبيوليشن، تعرف تفاصيل وخبايا اكتر عن ازاي تطلع ارت وورك شكلها مبهر وجميل جدا. اول ما هيكون جاهز ان شاء الله اكيد هعلن عنه في الشانل هنا. المهم نخش بقى في التفاصيل بتاعت الدرس بتاعنا النهارده. انا متحمس جدا بصراحه. التصميم بتاع النهارده كان ضمن مسابقه الدمج اللي انا بحطها بشكل اسبوعي على جروب نور ديزاينز. لو انت متعرفش ايه الموضوع ده، فانا بشكل اسبوعي بحط على جروب نور ديزاينز على الفيسبوك مجموعه من الصور كده، ونحاول ان احنا نطبق فيها كلنا وندمجها مع بعض عشان نطلع بمشهد نهائي متناسق، والصور دي بتوصل فكره معينه. خلونا بقى نبدا في التصميم بتاعنا النهارده ونشوف التفاصيل بتاعته. حابب بس انوه قبل ما نبدا ان الفيديو هتلاقوه طويل شويه ودسم مليان معلومات، فتلقاه متقسم لشباتر كده تقدر تروح للمكان اللي انت عايزه، وانا مسمي كل جزء بالاسم بتاعه. خلينا نشوف دي الصور المفروض ان احنا هنشتغل عليها يعني زي ما كانت مرفوعه على الجروب. انا في الحالات اللي زي دي اول حاجه ببدا بيها ايه؟ اول حاجه ببدا بيها هي اني بروح على مواقع الانسبيريشن المختلفه زي بنترست، زي بيهانس، زي ارت ستيشن مؤخرا، لانه بيبقى عليه حاجات كونسبت ارت زي ما انتم شايفين. لو كتبت كده دخلت على موقع artstation.com وكتبت هنا في السيرش بس كلمه كونسبت ارت، هتلقى حاجات رهيبه داخل فيها طبعا الديجيتال بينتنج الرسم، وداخل فيها الفوتو مانيبيوليشن، داخل فيها 3D، بحر من الارت يعني. تقدر ان انت تتصفحه وتقدر ان انت تاخد منه انسبيريشن في حاجات كتير يعني، مش شرط ان انت تطبقها بالظبط. فانا قعدت اقلب كده لغايه ما حسيت ان في صورتين كده هما اللي جم قدامي ان احنا ممكن نقدر نتدرب مع بعض على التصميم ده. كانت الصوره الاولانيه الصوره دي الكومبوزيشن ده اللي هو الشجر قريب والحيوان اللي هو الغزالة موجود كده على اساس ان هو ايقونة او تمثال كبير. والصورة التانية دي اللي انا استلهمت منها المود والكالر جريدنج بتاع الالوان. وخلينا بقى نفتح الفوتوشوب ونبتدي ننفذ الموضوع ده مع بعض خطوة بخطوة. قبل ما نبدأ في الشرح حابب افكرك ان كورس تعلم تصميمات الاعلانات والسوشيال ميديا عن طريق الفوتو مانيبيوليشن بقى متاح دلوقتي، تقدر ان انت تشترك فيه عن طريق اللينك الموجود في الديسكريبشن. في الكورس ده اتكلمنا عن ازاي تقدر تعمل تصميم سوشيال ميديا ناجح تسويقيا وفنيا، فبالتالي اتكلمنا شويه عن التسويق، اتكلمنا شويه عن البراندنج، اتكلمنا عن اساسيات التصميم الاكاديميه اللي هتحتاجها في اي تصميم ايا كان، اتكلمنا بعد كده على الفوتو مانيبيوليشن بكل تعقيداته، اتكلمنا ازاي حتى تجيب افكار للتصميمات بتاعتك. فكل التفاصيل بتاعه الكورس دي هتلاقيها في الموقع في اللينك في الديسكريبشن، وكمان هتلقى رقم واتساب تقدر تتواصل معانا عليه لو قابلتك اي مشاكل في الشراء. يلا بينا نرجع للشرح. اول حاجه انا ببدا بيها في التصميم خالص عموما يعني بشكل عام هي السما، لان دي اللي بتبقى مصدر الاضاءه وبناء عليها برمي الاضاءه في جميع التصميم. فانا ببدا بالسما وهي اللي بتحط حتى المود العام بتاع التصميم. فانا ببدا بالصوره بتاعت السحاب، طبعا صوره دراميه وواضح جدا فيها ان الجو هيزي شويه وضباب، مش سما صافيه يعني. فدي اول صوره بحطها بالشكل ده كده، ادوس انتر. طبعا في البروجكتس اللي زي دي هتلاحظوا ان انا منظم شويه عشان يعني كل حاجه لازم تبقى جوه الجروب وكده، عشان اللايرز لما بتكتر انت بتاخد ممكن ضعف الوقت في انك تعمل التصميم وتعدل عليه يعني. فاول حاجه انا بعملها هنعمل جروب، بدوس كنترول جي، وبعد كده بغير في اسم الجروب ده خليه مثلا سكاي. بعد كده هنبتدي نعدل في الالوان بقى بناء على المود اللي احنا شفناه في الصوره بتاعتنا. زي ما احنا شايفين المود بتاع الالوان بتاعت الصوره مخضره شويه مديه على اللون اللي هو السيان. فبالتالي اول حاجه هعملها طبعا هي اني هبتدي اضلم السما شويه عن طريق الكيرفز. ساعات بستخدم الكيرفز، ساعات بستخدم الليفلز، ساعات بستخدم الاكسبوجر، ساعات بستخدم البرايت كونتراست. كل الحاجات دي كل لاير بيبقى ليها تفصيله معينه زياده عن الثانيه، وهنشرح الكلام ده ان شاء الله في الكورس يعني قريب.
فاول حاجه هاجي بالكيرفز هنزلها كده شويه، دي عشان اظبط البرايتنس بتاعتها، الاضاءه بتاعت السماء. انا بضلم كده وبعد كده بنور شويه في النص عشان يبان مصدر الاضاءه بتاع السماء فين. دي اول نقطه. النقطه الثانيه هي ان هاجي هعمل color balance adjustment layer من فوق هنا عشان ادي درجه اللون اللي انا عاوزها. في تريك هنا في الكالر بالانس لازم نبقى واخدين بالنا منها، ما نزودش قوي في الالوان عشان الساتوريشن بتاعنا ما يزيدش. يعني لو انا مثلا عاوز اعمل لون سيان ما اعملش كده. ليه؟ لان الساتوريشن بتاع الصوره في الاخر هيبقى عالي جدا ومش هتعرف تظبطه مع الباقي. فانا هنا ما بزودش السيان على الاخر كده، انا بدي تنت او لمسه لون كده. ممكن شويه برضو ازود الاخضر وسنه الاصفر بالشكل ده، وهاجي اعمل نفس الكلام ده في الشادوز. هزود سنه هنا وسنه الاخضر وسنه الاصفر. بصوا حتى هي الصوره نفسها اتلونت والالوان بتاعتها اختلفت بمجرد ان انا ضفت تاتشات بسيطه، مش لازم ان هي تبقى اوفر قوي يعني. بصوا قبل وبعد. طيب دي النقطه الاولانيه. خلونا بعد كده بقى نجيب الصوره بتاعه الارضيه، الجزء بتاع الارض ده. شد الصوره. الجزء ده انا مش هحتاج منه غير بس الجزء بتاع الارض اللي من تحت، فانا هكبره كده احطه هنا. وكمان هو مش هيبقى باين قوي، انا بس محتاج حاجه تملى الفراغ. طبعا لازم احطه في جروب لوحده. انا هدوس كنترول جي عشان اعملها في جروب واسميها مثلا جراوند او اي اسم الارضيه يعني. بعد كده هعمل ماسك، هدوس على اللاير وهاجي بالماسك كده وبالبرش السوفت ايدجز بدوس كليك يمين عشان اجيب البراشز، وببتدي اني باللون الاسود بلون كده في الجزء ده. تمام جدا. وعشان نمشي خطوه بخطوه، فانا اول حاجه هعملها هنا هي اني هصلح الالوان بتاعت الارضيه عشان نبقى ماشيين خطوه بخطوه. فببساطه انا هاجي هعملها بالكيرفز وهبتدي اني اقلل البرايتنس بتاعتي شويه. طبعا لازم اكون عامل كليبنج ماسك لللاير، لازم اكون عامل كليبنج ماسك كده، وهبتدي اني اقلل البرايتنس بتاعتي بالشكل ده كده عشان تبقى قريبه من نفس البرايتنس اللي فوق. ممكن ان انا اعمل لاير بلون ابيض واسود من فوق كده، دي اللي بتبين لي البرايتنس بس او الاضاءه بتاعت اللايرز بس، بتشيل لي اللون، فبالتالي بقدر اشوف اذا كانت اللاير دي فاتحه عندي ولا لا. فبكل بساطه انا هبتدي ان انا افتحها شويه. هنشيل اللاير ابيض واسود. بعد كده نبتدي نصلح الالوان بتاعتها عن طريق الكالر بالانس برضو، وهعمل كليبنج ماسك. هبتدي اني ازود سنه سيان وسنه اخضر وسنه اصفر او ممكن ازرق على حسب. طبعا كنا شرحنا في حلقه مفصله فكره الالوان الار جي بي بتشتغل ازاي، ويعني ايه اصلا سيان وماجنتا وجرين والكلام ده، وازاي تتحكم فيهم عشان تطلع الوان التصميم بتاعتك بشكل كويس، في حلقه قبل كده بتاعت السلكتيف كلر، تقدر تشوفها من الايه اللي هتظهر لك دلوقتي او في الديسكربشن. فانا جيت في الشادوز بزود شويه الشادوز اللي هي الاماكن الغامقه، وابتدي العب شويه في البالانس بتاع الالوان لغايه ما اوصل للدرجه اللي انا عايزها. فاعتقد كده بقت مناسبه. بغير في الالوان بتاعت الشادوز والهايلايتس والميد تونز اللي هي الاجزاء الفاتحه والاجزاء الغامقه والاجزاء المتوسطه. فلما بغير في الالوان بتاعتهم بتبتدي تندمج مع الخلفيه. فكده بشكل مبدئي الى حد ما اندمجوا. ممكن كمان ان انا اجي اعمل هيزنج في المنطقه دي، هيزنج اللي هو تاثير الضباب كده شويه. فانا هاخد اللون ده واعمل نيو لاير، وبكل بساطه هرسم بس كده خط كده، ده زي تاثير الضباب. طبعا هقلل الاوباسيتي بتاعته عشان بس يقول لي ان في حاجات بعيده وفي حاجات قريبه. الحاجات البعيده تاثير الضباب زايد عليها. تمام جدا. احنا كده عملنا الارضيه وعملنا السماء. نبتدي بقى نخش على الجزء بتاع الغابات. فانا هستخدم في الصوره دي عشان استخدم الاشجار دي، لان هي اوريدي اصلا فيها العمق اللي احنا محتاجينه في التصميم بتاعنا. فبكل بساطه هاجي هكبر الصوره كده احطها هنا، وكل اللي انا محتاجه من الصوره الجزء بتاع الخشب، قصدي الغابات ده، الاشجار ده. فبالتالي هبتدي اني اقص الباقي. طب هقص الباقي ازاي وفي تفاصيل كتير وفي دوشه؟ هعمل ده كده ازاي؟ خليني اقول لك في اداه قويه جدا اسمها اداه بلند اف. باجي على اللاير بتاعتي بدوس دبل كليك،
فتح لي البروبرتيز بتاعتي من هنا، وببتدي اشيل الاجزاء الفاتحه من الصوره بالشكل ده. جميل جدا. عشان المسح اللي انا عملته ده يكون جاي بشكل واقعي اكتر، فانا بفصل الكورسر. كنا عملنا فيديو كامل شارحين فيه اداه بلند اف بالتفصيل، هسيبها لكم في الديسكريبشن او في الاي اللي هتظهر دلوقتي عشان لو انت مش فاهمها. هي اداه عبقريه جدا بحتاجها بشكل كبير يعني. وعشان احول اللاير بتاعتي من لان بصوا لما انا عملت اداه بلند اف ظهر لي علامه كده هنا، دي معناها ان ده افكت، فلو جيت ضفت عليه اي لون تاني مش هيتطبق. يعني لو دوست دبل كليك مثلا وعملت، لو انا عاوز مثلا اعمل كولر اوفرلاي، بصوا ايه اللي حصل، طبقه لي على الصوره كلها، لان هو قاري ان اللي حصل ده مجرد افكت. فعشان اخليها فعلا البيكسلز دي اتمسحت، بدوس كليك يمين وبعملها سمارت اوبجكت، كليك يمين وكونفرت تو سمارت اوبجكت، فكده اقدر اطبق عليها الافكت اللي انا عايزه. فهدوس بعد كده كنترول جي عشان اسميها، احطها في الجروب طبعا واسميها مثلا الوودز او الاخشاب، الغابات، ايا كان. وبعد كده ابتدي بقى اعالج كل اللي احنا قلناه. هنا اول حاجه هنعالجها مش اللون ولا البرايتنس، هنا اول حاجه هنعالجها هي الساتوريشن، لان الصوره دي فيها لون اخضر كتير جدا، فاحنا عايزين نشيل اللون ده من المعادله. فكل اللي هنعمله، هاجي هعمل هيو ساتوريشن ادجستمنت لاير، طبعا لازم اعمل كليبنج ماسك، وهاجي هدوس على العلامه دي فوق من هنا كده، هدوس عليها وهبتدي اني ادوس في اي حته. طبعا لازم تكون باللون اللي انا عايزه، يعني انا مثلا هدوس في الجزء اللي لونه اخضر كده واشد كده، ده معناه ان انا بقول له اللون اللي انا اخترته ده اللي هو الاخضر قلل لي في الساتوريشن بتاعه شويه. عظيم، تقريبا كده كويس. وهاجي كمان في الاحمرات برضو اقلل الساتوريشن شويه، الشكل ده لحد ما مناسب. تمام جدا. قبل ما ندمج الالوان والاضاءه، حابين بس نمسح الاجزاء اللي من تحت دي، فهاجي هعمل ماسك، هرفع بس اللاير بتاعتي شويه عشان احط الخط بتاعي، خط الافق يكون مظبوط. فهاجي بالبرش بتاعتي وابتدي بقى اني امسح بس الاجزاء اللي من تحت دي كده. المنظور بتاع الصورتين يكون واحد عشان يبقى شكله واقعي الى حد ما. تمام. بعد كده نبتدي بقى نعالج الالوان والاضاءه. اول حاجه هنعالجها هي الاضاءه. فالاشجار دي المفروض ان هي تكون بعيده شويه في الكادر بتاعي، فكل اللي انا هعمله هعمل كيرفز ادجستمنت لاير، وهبتدي اعمل لاير ابيض واسود عشان اشوف الصوره من غير الوان، وابتدي بقى اني اعالج بقى الموضوع ده. في هنا اسود جامد جدا، الاسود القوي ده معناه ان الحاجه قريبه مني في الكادر، لا انا عايز اخليها بعيده شويه. فعشان اخليها بعيده شويه هبتدي اني اقلل من الاسود، فهرفع البلاكس من هنا كده، تحس ان هي بقت بعيده شويه الشكل ده كده. ممكن ان انا اغمق شويه الاجزاء الفاتحه. بعد كده هنظبط الالوان عن طريق الكالر بالانس، فهاجي هدوس كالر بالانس ادجستمنت لاير، ابتدي بقى ان اظبط الالوان. اول حاجه واضحه جدا ان هي محتاجه تتظبط هي ان احنا عايزين نشيل شويه احمر، فبالتالي نزود سيان في الميد تونز والشادوز والهايلايتس. اول حاجه هنبتدي في الميد تونز. الموضوع ده محتاج عينك تبقى متدربه، مهما علمتك عليه لازم ان انت تكون بتتفرج كتير وبتطبق كتير، فبالتالي عينك بتبتدي تاخد على الفروقات البسيطة في درجات اللون. طبعا لازم اكون عامل كليبنج ماسك. بعد كده هاجي في الهايلايتس، الاجزاء الفاتحة بقى. انا ملاحظ ان الكيرفز محتاجة تتظبط اكتر، الاجزاء الغامقة لسه غامقة جدا، فبالتالي احنا هنبتدي نفتحها كده شوية، او ممكن نعمل حاجة ظريفة افضل من ده. احنا كده دمجنا الجزء ده بشكل مبدئي، ولكن انا ممكن اني اعمل سوليد كلر ادجستمنت لاير، سوليد كلر كده، واخليها كليبنج ماسك عندي. فانا كده حطيت لون بنفس اللون بتاع الخلفية اللي عملنا بيه الضباب، وابتدي بقى لو انا عاوز امسح منه براحتي، لان الاجزاء دي هتكون في الخلفية بعيدة شوية. اجي اقلل الفلو بتاع البرش، وابتدي بقى اني ادمج مثلا الحتة اللي من تحت من هنا كده، لازم اقلل الفلو بتاع البرش، ابتدي امسح او ازود بقى لون للليزنج افكت كده من تحت، ارمي الوان كده.
على الاجزاء اللي هي الغامقه واللي انا حاسس ان هي مش مندمجه بشكل كافي. ومفيش طريقه واحده تقدر تعمل بيها كل حاجه. انت بتعرف الادوات وبتطبق بقى بالطريقه اللي انت شايفها مناسبه. اول حاجه بس محتاجين نرجع للسما تاني عشان نعمل فيها شويه اضاءه. فبكل بساطه انا هاجي هعمل solid color adjustment layer واخلي لونها فاتح كده، وبرضه نبعد عن الساتوريشن العالي قوي، لان دي كانت دايما مشكله بقع فيها ان انا دايما بروح للساتوريشن العالي. فخلينا في الساتوريشن القليل كده عشان لما اجي بعد كده عاوز اخلي حاجه الوانها قويه وواضحه اقدر بعد كده ان انا ازق الساتوريشن يمين شويه. لكن لو انا نتخيل ان انا عملت الساتوريشن كده من الاول فما بقاش فيه اي سماحيه بعد كده ان انا اخلي حاجه بارزه وتخطف العين اكتر. فبكل بساطه انا هختار لون مثلا في الحته دي، وبعد كده هغير البلندنج مود بتاعه السكرين، وهدوس كنترول اي عشان اعكس الماسك بتاعي. بس كنترول اي وابتدي ان بالفرشه السوفت ايدجز هبتدي اني احط المكان اللي المفروض الضوء يجي منه. مثلا انا عاوز مصدر الضوء نفسه يبقى جاي من هنا كده، فده المكان الرئيسي. انا حاسس برضو ان الساتوريشن لسه عالي شويه، يعني اللون واضح شويه، فانا ممكن ان انا اقلله عن طريق ان انا هاجي كده شويه. عايز الدنيا تبقى ضبابيه اكتر يعني. عظيم جدا. فده المصدر او المكان اللي المفروض هيبقى جاي منه مصدر الضوء. تمام. كمان الاجزاء اللي في الخشب او الغابات اللي هنا دي محتاجه ان هي تتغمق شويه، فهعمل solid color adjustment layer بس بلون اغمق كده شويه وقريب سنه للاخضر. دوس اوكي واعمل له كليبنج ماسك. بعد كده هدوس كنترول اي، وبعد كده نيجي بالبرش نلون بس الاجزاء الخارجيه اللي هي الاجزاء الخارجيه كده، بحيث ان الاجزاء دي مش واصل لها ضوء كافي فتبقى مظلمه شويه. عظيم. كمان الاجزاء اللي في النص في الشجر دي محتاجه تاخد شويه ضوء، فانا بعمل الكلام ده عن طريق برضو solid color adjustment layer وخليها layer فاتحه شويه كده، وبعمل كليبنج ماسك. دوس كنترول اي على الماسك وابتدي اني الون في الاجزاء اللي هي ايه المفروض فيها وصل لها الاضاءه كده. شايفين لازم عينك تبقى شغاله على طول وبتعمل زوم ان وزوم اوت بشكل دايم عشان تشوف ايه اللي محتاج يتعدل وتعدله. تمام كده بشكل مبدئي الخلفيه اتظبطت. خلونا بقى نعرف معلومه ان لما انا باجي اعمل فوتو مانيبيوليشن ديزاين عشان اعمل عمق في التصميم، عمق ده اللي هو ايه يعني تحس ان في حاجات قريبه وحاجات بعيده، ما يبقاش التصميم كله فلات كده وكله في نفس المستوى. فعشان اطبق واعمل الموضوع ده لازم بخلي حاجات في الفور جراوند، يعني حاجات قريبه من الكادر كده، وحاجات في نص الميدل جراوند الحته اللي في النص اللي بيبقى عليها الفوكس والتركيز كله، وحاجات في الباك جراوند اللي هي الحاجات البعيده اللي ما بتبقاش باينه بتبقى باهته شويه وهكذا. فالحاجات القريبه دي لازم بيكون الكونتراست فيها والتفاصيل عاليه تبقى واضحه جدا وتفاصيلها شارب. الحاجات اللي في النص تبقى شويه التفاصيل واضحه ولكن مش زي الحاجات القريبه، والحاجات البعيده هي دي اللي ما بتبقاش تفاصيل فيها واضحه قوي زي مثلا الاشجار اللي احنا عاملينها دلوقتي. فهنبتدي ان احنا نحط الحاجات القريبه، احنا دلوقتي حاطين الحاجات البعيده، نبتدي نحط الحاجات القريبه وبعد كده نبتدي نحط الحاجات اللي في النص. فاول حاجه نحطها في الحاجات القريبه هي الشجر. فهناخد الصوره بتاعت الشجره دي، هبتدي انا كل اللي عاوزه من الشجره دي هو بس الجزء ده، يعني خلينا نحط الشجره برضو في مكانها. ادوس كليك يمين فليب هوريزونتال وهبتدي اني احط المكان اللي هتبقى فيه الشجره. طبعا لازم الصور اللي انت بتستخدمها تكون بريزوليوشن عاليه عشان تساعدك في الشغل بتاعك وتعرف ان انت تكبرها زي ما انا بعمل كده وما تبكسلش منك. بعد كده هبتدي اني استخدم اداه الورب تول من فوق من هنا، وابتدي اني امط كده شويه. هاخد الاول نقطه هنا احطها كده، وبعد كده انا مش محتاج الجذع وكل التفاصيل اللي فوق دي. هنا انا حددت صورة الشجرة عن طريق Object Selection Tool من هنا، فبكل بساطة بحدد كده عليها. دي الأداة دي مش موجودة غير في الفوتوشوب الجديد الحديث، يعني 2021 أو 22 تقريبا. بس هيقابلني مشكلة بتاعة العشب هنحلها بعدين. فخلينا بس الأول
نحل قصدي نحدد التحديد الاساسي بتاعنا. بعد ما بحدد كده بدوس على علامه الماسك بيتحدد معايا. ممكن مثلا لو في تفصيله زي دي تاهت من التحديد، فبكل بساطه باجي بالفرشه بتاعتي عادي جدا وببتدي اني امسحها. الجزئيه بتاعت الاعشاب اللي من تحت دي انا ممكن استخدم لها حل سريع كده، هو فرشه جراس براش، فرشه عشب. الفرشه دي هتحملها من موقع براش ايزي، هي او اي فرشه تاني. انا ده الموقع اللي انا بحمل من عليه البراشز بشكل عام يعني. فاكبر البراش كده وباللون الابيض هبتدي اني الون كده. انا مش عاوز فيها غير حاجات بسيطه بس. هبتدي بقى اني احط شويه الاعشاب اللي كانت نازله من هنا كده برضو عشان نصلح الالوان بتاعتهم كلهم مع بعض. بس قبل ما خلينا نعدل في الالوان بتاعت دي الاول. اول حاجه هنعدلها هي نشغل اللير الابيض والاسود ونبتدي بقى نعدل الاضاءه. فبستخدم الكيرفز وببتدي اني اغمق شويه حلوين. طبعا لازم اكون عامل كليبنج ماسك، لان العناصر زي ما قلنا اللي بتبقى قريبه بتبقى الكونتراست بتاعها عالي وبتبقى غامقه شويه. فانا عشان اعلي الكونتراست بعمل شكل الاس كيرف ده بالشكل ده، وبغمق الصوره بتاعتي شويه زي ما انتم شايفين كده. بعد كده اشيل طبعا الابيض والاسود. طبعا واضح جدا ان اللير برضو فيها لون اصفر قوي، فانا عايز اسحب اللون الاصفر ده، اسحب الساتوريشن منه. فبالتالي بعمل هيو ساتوريشن ادجستمنت لير، وباجي بسحب اللون عن طريق ان انا بدوس مثلا بالاداه دي وبدوس على اللون الاصفر كده وبشد كده، بقلل الساتوريشن بتاع اليلوز او الاجزاء الصفراء. ممكن كمان الاجزاء برضو اللي هي لونها احمر، او ممكن ان انت تقلل الساتوريشن بتاع الصوره بشكل عام يعني. طبعا برضو كنا شرحنا الهيو ساتوريشن دي في فيديو منفصل، سيبه لكم برضو في الديسكريبشن او في الاير تظهر لك دلوقتي. تمام كده ظبطنا الساتوريشن وظبطنا البرايتنس. هنبتدي بقى نظبط الالوان طبعا بنظبطها عن طريق الكالر بالانس. فهنا عايزين نماتش الالوان مع بعض. هنزق شويه الميد تونز، هنزق السيان، وطبعا لازم اكون عامل كليبنج ماسك ما ننساش ده. وهنزق الاخضر شويه والاصفر سنه كمان. هاجي في الشادوز اكتر حاجه تتغير هنا لان الصوره يغلب عليها الشادوز، فهاجي السيان والاخضر بس مش قوي عشان ما تبوظش مني. ممكن هنا ازود سنه ازرق، سنه بسيطه. والهايلايتس نفس الكلام. تمام جدا. حتى لو الصوره بعد كده محتاجه تتعدل شويه، احنا بس بنحط التونات الاساسيه في الاول، وبعد كده لو حاسس ان في حاجه محتاجه تتظبط بنظبطها. ده الجزء بتاع الشجره. بعد كده نضيف بقى الجزء بتاع الاعشاب دي عشان تدي بس حيويه، تبقى الشجره ميته كده. فانا جبت ده PNG صوره عاديه، احطها هنا كده وابتدي اعمل فيها نفس اللي انا عملته كده. برضو هاجيب الكيرفز، هبتدي اني اقلل البرايتنس بتاعتها جامد. طبعا لازم هنا برضو ناخد بالنا من حاجه، الكونتراست بتاع اللير بتاعت العشب ده قوي قوي. يعني الفرق ما بين الابيض والاسود كبير جدا. بصوا الاجزاء الغامقه فيها بصوا مسوده زي اسود تقيل، والاجزاء الفاتحه ابيض فاتح. فانا عايز اقلل شويه الكونتراست. بعمل ده عن طريق ان انا برفع كده الكيرف من هنا. بصوا خليني برضو اظهر لكم. بصوا لما انا برفع الكيرف من هنا وبنزل ده، فتقريبا انا بقول للصوره خلي لي الفواتح، انا بقول للفوتوشوب خلي لي الفواتح زي الغوامق، فبالتالي ما بيبقاش فيه كونتراست. فده اللي انا بعمله بس بنسبه قليله، ان انا بقلل شويه الفواتح بخليها في الحته دي، وبغمق الصوره كلها بالشكل ده. ممكن ان انا ارجع شويه ازود كونتراست مش قوي بالشكل ده. اعتقد كده بنسبه كبيره بقت شكلها مناسب. وبعد كده ببتدي ده كده انا دمجت اللايتس. بعد كده الساتوريشن ببتدي انا بس ان انا اقلل الساتوريشن بتاعي شويه. لازم اكون عامل كليبنج ماسك ان انا اقلل الساتوريشن بتاعي شويه. ممكن احط الهيو ساتوريشن دي تحت الكيرفز عشان التأثير يتطبق عليها قبل ما تأثير الكيرفز يتطبق. بعد كده الخطوة الأهم وهي تعديل الألوان عن طريق إن أنا بعمل كولر بالانس وبزود. أظن أنتوا حفظتوا
الجريدنج بتاع الصورة ده هنبتدي نشتغل عليه ازاي. بزود السيان وبقلل في الماجنتا، او ان انا بزود الاخضر، وبعد كده باجي الازرق بزوده شوية او اقلله شوية على حسب الصورة نفسها محتاجة مني ايه. انت لو فاهم برضو ان انا لما بغير في السلايدرز دول انا كده بعمل ايه بالظبط، هتحس ان انا بعمله ده ميك سنس، وهيبقى بالنسبه لك سهل اصلا، انت فاهم انت بتعمله ليه وازاي يعني. تمام. دي كده الجزء بتاع الشجره. ممكن كمان نضيف له الجزء ده بتاع العشب، برضه هيديله ديناميكيه كده. ولكن انا حاسس الاول بس عايزين نقص الجزء ده. هنقصه عن طريق التشانلز. كنت شرحت التشانلز فيديو بالتفصيل ازاي تفصل شويه عناصر معقده كده عن طريق التشانلز في فيديو بتاع قص الشعر، لكن هنا هشرحها ببساطه بسرعه. بس كليك يمين ببتدي بشوف التشانلز دي، بشوف انهي تشانل من التشانلز الموجوده في اكتر فرق ما بين الابيض والاسود. فهو هنا عندنا موجود في البلو. هاجي بدوس على اللاير، كليك يمين، دبليكيت شانل، وبعد كده بدوس اوكي. كده بخفي الشانل الاساسيه، بظهر الشانل اللي انا هشتغل عليها. بعد كده بدوس كنترول ال عشان افتح الليفلز، وببتدي بقى اني اخلي الجزء اللي انا عاوزه يبقى واضح بالاسود والجزء التاني بالابيض. فقصدي الجزء اللي عايز يتقص يعني. فانا هنا ببساطه هغير في السلايدر ده كده، وهبتدي اني اغير في ده كده برضو. فانا كده يعتبر بكل سهوله حددته، لان انا خليت فيه لون اسود ولون ابيض. خلاص انا بدوس كنترول على الشانل وارجع لللاير بتاعتي، بعمل ماسك فبيتقص لي. هنا الماسك معكوس، فبكل بساطه انا بدوس كنترول اي هيتعكس يعني، وبس اتلخبطنا في الالوان. عموما بعد ما اخلص الكلام ده بدوس كليك يمين، كونفيرت تو سمارت اوبجكت. انا كنت فاتحها بروجكت لوحده على جنب كده عشان اعمل القص لوحده، بعد كده بحطه في البروجكت بتاعي هنا. وابتدي بقى اني اعدل شويه في الالوان بتاعتها وكده. في شويه حواف كده ظهرت لي رخمه موجوده عندي، فانا ممكن اعالج المشكله دي في الصوره الاصليه بتاعتي هنا عن طريق ان انا اجي على الماسك نفسه وبدوس الت. فلما بدوس الت بفتح الماسك، ابتدي اجيب البرش بتاعتي باللون البرش اللي هي اي برش عندي، وباللون الاسود، وبغير البلندنج مود بتاع البرش لاوفرلي. فانا كده بعمل ايه؟ انا كده بقول للفوتوشوب، يعني لو عملنا هنا زومينج شويه، الاجزاء اللي هي الحواف دي اللي هي تعتبر، بص البيكسل ده لونه رمادي، هو مش باين من بعيد، لكن هو ده اللي بيدي لك الحواف البيضاء الرخمه. فانا عشان اتخلص من الاجزاء الصغيره دي بكل بساطه باجي بالفرشه بتاعتي والبلندنج مود بتاعي بخليه اوفرلاي. اوفرلاي ده بيقول للفوتوشوب لو في لون رمادي خليه الاسود، او يعني لو لون مثلا قريب للرمادي خليه اسود، لو لون قريب للابيض خليه ابيض، ما تخليليش فيه جريز كتير. فده البلندنج مود بتاع اوفرلاي. فده اللي انا هعمله. بصوا اول ما بلون بالاسود، مهما لونت في الحتت البيضة خالص مش بيروح، ولكن انا هنا بمسح الاجزاء اللي هي رمادي شويه، بقربها للاسود. وبعد كده بعد ما بخلص بدوس على زرار اللاير بتاعتي عادي تاني، وبعد كده برجع بدوس كليك يمين كونفيرت تو سمارت اوبجكت، وباخد اللاير واوديها زي ما اشتغلنا عادي جدا. ممكن نعمل لها بعد ما اعدل فيها كده ادوس اديت وبابت وورب، ده بيكون افضل يعني. بحط نقطة كده، احط نقطة تانية، اقدر ان انا اتحكم في الشكل بتاعي. طبعا اداة بابت وورب اكيد انتوا عارفينها، هتلقى لها فيديوهات برضو اونلاين كتير يعني. هي الاداة بكل بساطة زي ما انتوا شايفين بتتحكم لي في الشكل الحاجة عن طريق ان انا بحط الدبابيس كده او نقط انكور بوينتس، وبناء عليها ببتدي بحرك اللاير بتاعتي. بعد ما اخلص بدوس انتر وابتدي اعمل نفس التعديلات. انا ممكن اصلا كل اللايرز اللي انا استخدمتها قبل كده في التعديل على اوراق الشجر اللي هنا، فاخدها بدوس الت واشدها كده واحطها فوق اللاير بتاعتي، وبعد كده ادوس الت ما بين كل لاير عشان اعمل لهم كليبنج ماسك بالشكل ده. فبكده احنا بشكل مبدئي عدلناها. ممكن لو في اجزاء من هنا محتاجه انها تبقى غامقه، فانا باجي في الكيرفز وابتدي اني اغمق بقى سنه، ما عنديش مشكله في ده.
لكن احنا كده سرعنا البروسيس بتاعتنا شويه. زي ما قلت لكم برضو في اثناء شغلي على التصميم وانا بشرح، مش دايما هيطلع زي ما هو طلع معايا كمنتج، قصدي كتصميم نهائي، لكن ده عشان انا مش باخد وقتي تماما يعني. المهم ده احنا كده خلصنا الجزء اللي على اليمين، هنعمل الجزء اللي على الشمال بنفس الطريقه. فانا ممكن اعمل سبيد ارت للجزء ده، لان احنا ببساطه هنعمل ايه؟ نفس اللي عملناه قبل كده، باجي بحط الشجره هنا، نفس اللي عملناه على اليمين هعمله على الشمال. فانا هسرع الجزء ده اعمله سبيد ارت عشان بدل الفيديو يطول مني يعني. تمام جدا كده، عملنا نفس اللي عملناه على اليمين على الشجره اللي على اليمين عملناها على الشمال. عالجنا الالوان بتاعتها دي القص، وعالجنا بعد كده البرايتنس والالوان. بعد كده حطينا الزرع بنفس حتى اللاير انا خدتها كوبي وبيست. هنا في نقطه محتاجه تتظبط، هي ان في محتاجين هنا شادو للزرع ده، ظل كده تحتيه، فهعمله عن طريق ان انا هعمل كيرفز ادجستمنت لاير وهقلل كده فيها، وهغير البلندنج مود بتاع اللاير دي، هخليه لمونوستي. لما بغير البلندنج مود للمونوستي كده انا بحافظ على الالوان وبحافظ على كل حاجه للون الظل نفس اللون بتاع الشجره اللي تحت، ولكن انا بغير بس في درجه اللون فاتحه ولا غامقه، لكن اللون نفسه ما بغيروش، يعني ما بخلوش مثلا فاقع اكتر او كده او ساتوريتد اكتر. فهبتدي بعد ما عملت الكيرفز ادجستمنت لاير، هبتدي بس اني الون الجزء ده. بصوا ادى تأثير كده حلو. ممكن لو حابب كمان ان انا اغمق شوية عادي، ممكن انا اغمق شوية الشادو. بصوا التأثير بتاع الشادو اللي انا ضفته كده قبل كده بعد، عظيم جدا. هعمل نفس التأثير برضو ده على الشجرة اللي على اليمين، نسينا نعمله يعني، فانا هعمله نفس الطريقة. هاخد نفس اللاير باخدها كوبي او ادوس الت وبشد اللاير، وباجي على الماسك بمسح فيه الشغل اللي انا كنت عامله القديم على اللاير التانية، وابتدي بقى اني اغمق كده باللون الابيض، اغمق الجزء ده كده. كده الاجزاء القريبة اتظبطت. محتاجين الكونتراست بتاع الشجرة دي عالي قوي، يعني الفرق ما بين الابيض والاسود عالي قوي. انتوا شايفين انا عمال اروح واجي في اللاير ازاي، وده انا بحاول برضو على بقدر الامكان ان انا ابقى سريع. فلازم تبقوا عارفين ان الموضوع زي ده بياخد وقت، خد وقتك تماما وعشان تطلع الحاجة مظبوطة، الوانها مظبوطة وكده. اعتقد كده بقت افضل. تمام كده احنا حطينا العناصر القريبة من الكادر. خلينا بقى نحط العناصر اللي في نص الكادر، ونبتدي بقى نرمي الإضاءة بتاعتنا على التصميم كله خطوة بخطوة. فأول حاجة هنعملها هنا هي العنصر اللي هو بتاع الغزالة نفسه. ممكن ان انا اخد الصخور دي افتحها في لاير او في بروجكت كده لوحده عشان افصلها بنفس الطريقة اللي فصلنا بيها الصورة بتاعت النباتات. فكل الحكايه اعمل دبليكيت شانل، دوس اوكي كده. بعد ما قصينا اللاير بتاعتنا بنفس الطريقه اللي قصينا بيها اللاير التانية، دوس بس كليك يمين فليب هوريزونتال عشان احنا الاضاءه تبقى جايه من ورا على اليمين، فتبقى متماشيه مع الاضاءه الموجوده اصلا. وابتدي اني اعدل بقى في كل التفاصيل بتاعتها. طيب خليني قبل ما اعدل في الالوان بتاعتها، خليني احط برضو العناصر اللي هتبقى موجودة هنا عشان نبقى اخدين بالنا منها واحنا شغالين. اول حاجة هنحطها هي الجزء بتاع الغزالة. فانا هحدد الصورة بتاعت الغزالة دي عن طريق البين تول. دي اكتر اداة بتحدد لي بدقة، ولكن هنا عشان الدرس ما يطولش فانا هحددها بس بأداة select subject. هتديني شغل كويس جدا، باستثناء بس في الأجزاء اللي من تحت هنا ممكن ان انا اقدر اعدلها، ولكنها ادت لي الغرض بشكل كبير. لكن لو عايز ادق تحديد هو بأداة البين تول طبعا. وبعد كده بعمل ماسك وابتدي اني استرجع بعض الاجزاء اللي هربت مني، زي مثلا الاجزاء بتاعت الرجل. بس طبعا لازم اغير البلندنج مود بتاعي النورمال عادي. زي مثلا الاجزاء بتاعت الرجل، وكده كده مش هتبقى واضحة قوي في التصميم بتاعنا الاجزاء بتاعت الرجل. كده هتبقى
مناسبة شوية يعني. طبعا هنا بقى هيبقى عندنا مشكلة في التحديد بتاعه، هو الجزء بتاع الفرو ده. فهنحل المشكلة دي ازاي؟ عن طريق ان احنا نجيب نفس البرش بتاعت الفور برش، او اللي هو الجراس، العشب اللي احنا استخدمناها قبل كده. فهبتدي اني الون بيها في الماسك بتاعي على الحواف. خلاص، فانا هاجي على الحواف كده، طبعا ابتدي اني بغير في الاتجاه بتاع البرش بتاعي عن طريق ان انا بدوس على سهم شمال او سهم يمين. وعاوز ان انا انط قفزات كده، بدوس شيفت وسهم يمين وسهم شمال. فكل الحكاية هي ان انا هبتدي اني ارجع الاجزاء اللي راحت دي كده بالشكل ده. طبعا هنا انا بغير الاعدادات بتاعت البرش من هنا، اخلي شوية في سبيسنج، في مسافة، عشان تديني القص المظبوط بالشكل ده. والفلو بتاع البرش اخليه 100%. فتبتدي بقى ان انت تغير في الاتجاه بتاع البرش مع الاتجاه بتاع الفرو بتاع الغزالة. فده كان التحديد. بعد ما خلصنا هاجي ادوس كنترول تي، ابتدي اني احط الغزالة في المكان المناسب اللي هو هيكون هنا. فانا هنا ببتدي اني اظبط الكومبوزيشن بتاعي يكون بشكله كويس، يعني يبقى بيحكي القصة، وبعد كده نعدل في بقية التفاصيل بقى، الالوان وخلافه. خلاص، في هنا برضو هنحط الارضية بتاعتنا. طيب دلوقتي هنيجي للصورة بتاعت صورة الشخص المفروض هيتحط هنا. هبتدي ان اشد الصورة كده وافتحها في بروجكت جديد، لان انا عاوز اعدل عليها شوية. الصورة نفسها انا عاوز اشيل منها شوية حاجات وهضيف لها شوية حاجات، زي صورة الشعلة اللي انتوا شفتوها في التصميم نفسه، صورة الشعلة اللي الراجل كان ماسكها. فانا عاوز اضيف حاجة زي كده، وكمان عاوز امسح الخوذة، وعايز اضيف له رجل. هنشتغل عليه شوية حلوين يعني. فخلينا اول حاجة خالص نعملها هو ان احنا نحدد صورة الشخص عن طريق اداة السلكت اوبجكت. بكل بساطة هعمل كده، يعني كمان الخلفية بيضة فهتتحدد لي بكل سهولة. وبعد كده هبتدي هعمل ماسك، وابتدي بقى ازود الاجزاء اللي اتمسحت عندي، او اللي انا كنت عاوزها واتمسحت، زي الجزء بتاع الخوذة من هنا ده هنبتدي نظبطه. وكمان هنظبط الجزء بتاع الشعر. هظبط الجزء بتاع الشعر عن طريق ان انا هاجي في قائمة البروبرتيز من هنا، لو مش لاقيها تلاقيها من ويندو بروبرتيز، وهبتدي ادوس سيلكت اند ماسك عشان ابتدي اظبط الشعر. كنت عملت فيديو كامل عن تحديد الشعر بدقة، هتلاقوه برضو في الديسكريبشن او في الاي اللي موجود دلوقتي. ببتدي بأداة الريفاين ايدج تول كده، بظبط الشعر بتحدد لي بشكل كويس. كمان الجزء بتاع الدقن برضو محتاج ان هو يتعمل له ريفاين ايدج. هبتدي بعد كده بقى ان انا اضيف وامسح في الاجزاء دي عن طريق ان انا هستخدم الفرشة العادية بتاعتي، واشغل مثلا بريشر سنسيتيفيتي، وابتدي باللون الاسود امسح كده الاجزاء دي. وبعد كده هبتدي اني اغير لونها عن طريق ان انا هاخد لون كده وابتدي اني الون فيها. طبعا لازم اكون بلون في اللاير نفسها بالشكل ده كده. ممكن بقى اني اشيل البريشر سنسيتيفيتي واقلل الفلو بتاع البرش، وابتدي بقى اخد كذا لون عشان يبقى فيه كذا تدريجة في الجزء بتاع الجاكيت وما يحسش ان الموضوع فيك شوية. ممكن اقلل الفلو بتاع البرش جامد، اخليه مثلا 2%، وابتدي اخد نفس التعرجات بتاعة الجاكيت ونفس اللون. اعليه شوية كده، اخد اللون ده مثلا. هو كمان برضو احنا لسه هنعدل في الوانه وكده، فمش هيبقى واضح قوي يعني. تمام، هو الى حد ما دلوقتي شغال. ناقصنا بس نعالج المشكله اللي في الايد دي، شكل الايد نعملها ان هي تكون ماسكه الشعله بتاعتنا. فقبل اي حاجه انا بس هعمل سوليد كلر كده لاير عشان اعرف اشتغل عليها. احطها من تحت كده، ابتدي بقى اعدل في صوره الشخص. قبل اي حاجه خلونا نمسح شويه الحواف البيضه دي. تمام كده الى حد ما شغال. هندوس كليك يمين على اللاير بتاعتي وادوس كونفرت تو سمارت اوبجكت عشان اقدر ان انا اطبق عليها البابت وورب. البابت وورب دي هستخدمها عشان اعدل في شكل الايد. فانا هبتدي هحط نقط كده
عشان اثبت، وبعد كده احط نقطة عند الكوع عشان ده الجزء ده هنخليه نازل شوية كده. هنثبت الرجل برضه، نحط دبابيس كده، وبعد كده نبتدي نرفع الجزء بتاع الكوع. انا هنا ممكن برضو الف النقطة دي عن طريق ان انا هدوس الت واجي اقف كده بعيد شوية عن النقطة، وابتدي اني الف الشكل زي ما انا عاوز. ممكن الفه في الاتجاه ده، الف في الاتجاه ده زي ما انا عاوز. وممكن كمان لو انا مثلا النقطة دي مش عجباني امسحها عادي، بدوس الت وبقف على النقطة بتتمسح. فانا هبتدي مسحت النقطة التانية وابتدي ان انا الف الدراع شوية. طيب دلوقتي هيقابلنا مشكلة ان انا عاوز احط الشكل بتاع الشعلة ده. ممكن ان انا اجيب جزء من جذع الشجرة، او ممكن ان انا ارسمه بشكل سريع. فانا هرسمه بشكل سريع كده. الموضوع على فكرة مش صعب خالص، عن طريق ان انا هجيب مثلا لون بني بالشكل ده. وانت لو بتعلم فوتو مانيبيوليشن لازم تبقى عارف اساسيات الرسم، يعني الديجيتال. بكل بساطة انا هرسم مثلا شكل الخشبة كده، وبعد كده ابتدي احط فيها نور وظل، مش اكتر من كده. يعني الموضوع مش معقد خالص، انت بس محتاج تدريب عليه وخلاص. هبتدي مثلا ان انا احط في الجزء ده نور كده، وبعد كده هبتدي اجيب لون اغمق شوية واحط مثلا في الجزء ده ظل. خليني برضو اغمقه اكتر. تمام، الى حد ما شغاله يعني، ونبتدي نبقى نعدلها بعدين لو مش عجبانا، نحطها بس من تحت. شكل الايد بقى محتاج لسه يتعدل، فانا هرجع للبابت وورب تاني وابتدي بقى اعدل في النقط اللي انا عاوز اعدل فيها. ممكن ان انا احط نقطه تاني كده بالشكل ده، وابتدي حتى ارسم الجزء من الايد اللي مش مظبوط. يعني احنا بعد ما ظبطنا دي كده هبتدي اصغر اللاير دي بالشكل ده، وابتدي مثلا الفها كده شوية واعمل عليها سنة شادو بلون غامق عشان يبان انه ماسكها في ايده الشكل ده. تمام، الجزء ده من الايد محتاج ان احنا نتدخل نرسمه كده شوية. فانا هعمل نيو لاير وابتدي اني اخد لون من الجلد، وابتدي اني ازود الاجزاء دي. يعني الجزء ده كده محتاج ان هو يبقى بالشكل ده كده تقريبا. بعد كده هنبتدي بقى الجزء بتاع الرجل ده هنضيفه من صورة تانية. انتوا شايفين انا بعدل في الصورة بتاعت الراجل بشكل كبير بس عشان تلائم الحاجة اللي انا عاوزها، وهو ده الفوتو مانيبيوليشن باختصار. انت بيبقى عاوز تطبق مشهد معين وبتبتدي تستخدم الصور اللي معاك عشان تطبق المشهد ده. فانا هجيب الصورة بتاعت الراجل ده وابتدي اول حاجة ان انا اقصه اصلا من الخلفية. تمام، فانا هجيب صورة الراجل كده ابتدي ان انا اكبرها واخليها تاخد تقريبا يبقى نفس حجم الوسط بتاع الراجل ده، هو نفس الحجم بتاع الراجل ده ونفس حجم الدماغ عشان الشيء ده الموضوع ده مهم. وبعد كده بدوس انتر. خلاص بقى انا مش محتاج الجزء اللي فوق ده، ببتدي ان انا امسحه عادي جدا. ابتدي ان انا امسحه، وبعد كده ابتدي اظبط بقى الجزء بتاع الرجل على صورة الشخص. انا شايف ان احنا ممكن نحط الجزء بتاع الرجل ده على ده. خلينا نستخدم البابت وورب. تمام، بعد كده بقى ابتدي امسح الاجزاء اللي انا عاوز امسحها. فانا هاجي ايه هو الاجزاء دي كلها اللي فوق هبتدي اعمل لها ماسك وابتدي اني امسحها. طبعا الالوان بتاعت الصورتين برضو هنعدلهم عشان يبقوا مندمجين مع بعض. تمام، خلينا نعدل الالوان بسرعه عن طريق ان انا هعمل ادجستمنت عاديه من غير ما اعمل لها لاير. يعني هاجي من قائمه ايمج ادجستمنت وهاجي اختار كلر بالانس. وهنا انا شايف الصوره ان فيها ازرق كتير فهحاول اخليها مصفره شويه. بصوا اوريدي اتظبطت سنه. ممكن كمان ان انا اضيف سنه اخضر بسيطه، وبعد كده هدوس كنترول ام عشان افتح الكيرفز وابتدي اشوف والله هي محتاجة الصورة تغمق شوية الرجل اعتقد، والفواتح تفتح شوية. يعني بشكل كبير كده اندمجت. خصوصا ان احنا هنيجي هنا مثلا وهبتدي
ان اعمل كيرفز واغمق الصورة بتاعتي كده شوية. وبعد كده ادوس كنترول اي عشان اعكس الماسك، وابتدي اني اعمل جراديانت كده في الجزء ده عشان يندمجوا مع بعض. طيب هنا طبعا لازم تكون سمارت اوبجكت عشان الجودة بتاعتها ما تروحش. هبتدي ان انا اصغر بس حجم الراجل، لان نراعي هنا بقى التوازن في الاحجام والمنظور، لان ده اللي هيفرق بشكل كبير جدا. فانا عاوز حجم الشخص يبان ان هو صغير، فاعتقد الحجم ده كده مناسب، لان هو برضو الشخص، صورة الشخص دي تعتبر فوكال بوينت، يعني نقطة تركيز معايا في التصميم، ولكن برضو في نفس الوقت انا محتاج ابين ان في سكيل ما بينه وما بين حجم الغزالة دي. تمام، احنا كده يعني حطينا تقريبا العناصر كلها تقريبا في مكانها. فخلينا نبتدي بالجزء بتاع الحجارة. انا هنا زي ما قلت لكم عاوز يكون في سنة كونتراست شوية، ولكن ما تبقاش زي الحاجات القريبة. فخلينا نبتدي بالكيرفز واعمل لها كليبنج ماسك، وابتدي بقى اني اغمق الصورة بشكل كبير، بس ما تبقاش زي الجزء ده. فانا هبتدي برضو اني افتح في البلاكس عشان ما اخليش في كونتراست عالي. يعني اعتقد كده مناسب. دي اول خطوة باخدها، بشوف كده. بعد كده هبتدي ان اشوف الساتوريشن بتاع الصورة. انا حاسس ان تشبع الالوان عالي، فهعمل هيو ساتوريشن لاير واعمل لها كليبنج ماسك، وابتدي اني اقلل الساتوريشن بتاعي شوية. اعتقد بالشكل ده مناسب. بعد كده ابتدي ان انا احط اللون عن طريق الكالر بالانس. ابتدي ان انا اضيف سنة سيان، طبعا لازم اكون برضو عامل كليبنج ماسك. اضيف سنة اخضر وسنة ممكن ازرق او اصفر على حسب الصورة الاصلية عاملة معايا ازاي. هاجي في الشادوز ممكن ان انا اضيف سنة ازرق وسنة اخضر وسنة سيان. والهايلايتس نفس الفكرة على حسب الصورة الأصلية، لأن لو الصورة مثلا الأصلية رامية على أصفر شوية فأنا بضطر أزود سنة أزرق. والكلام ده زي ما قلت لكم أنا شرحته قبل كده في الحلقة بتاعت السلكتيف كولر، مفيدة جدا لازم تسمعوها يعني. تمام، فاحنا كده عدلنا الجزء ده. هنعمل نفس الكلام بقى مثلا في الجزء بتاع الغزالة. هبتدي إني أعمل الكيرفز أول حاجة، شغل البلاك اند وايت، واكون عامل كليبنج ماسك، وابتدي اني اغمق الصورة بحد مناسب. اعتقد كده مناسب. وابتدي الكونتراست اقلل الاسود شوية عشان الكونتراست ما يبقاش عالي. اعتقد في الحتة دي كده مناسب. بعد كده هبتدي نظبط الالوان. ممكن اسحب سنة اصفر من اللون، لان الساتوريشن بتاع الاصفر عالي هيطغى على بقية الالوان، فانا ممكن اسحب سنة اصفر كده منه اللي هو بقلل الساتوريشن يعني. وبعد كده هبتدي اني اعمل كولر بالانس، ازود السيان طبعا كليبنج ماسك ما ننساش، وازود سنة الاخضر سنة الازرق ولا الاصفر، اعتقد الاصفر. نيجي للشادوز. دايما يعني في الاغلب بيكون الشادوز محتاجة تبقى كول او الوانها باردة شوية، والهايلايتس بتبقى افتح سنة في الاغلب يعني. نروح للهايلايتس. اعتقد الالوان لسه برضو ما اتظبطتش تقريبا. الميد تونز انا زودت الاصفر، هنا كان المفروض ازود سنة الازرق، وده يبين لك ان عادي انا ممكن وانا بلون مش لازم بيطلع اللون معايا من اول مرة. وممكن اصلا دلوقتي انا شايفه كويس، بعد ما امشي واجي تاني يطلع شكله مش مظبوط. فده شيء عادي وطبيعي بيحصل لنا كلنا. خليني بقى اعمل بقية اللايرز دي بنفس الطريقة، اعملها قدامكم سبيد ارت، بس انتوا فهمتوا الفكرة عشان الوقت.
كده تمام جدا. ده كده الشكل بعد ما ظبطنا اللايرز بتاعتنا. اول حاجه بتظبط الكيرفز اللي هو اللايتنس يعني او الاضاءه، وبعد كده بتظبط اللون، ولو محتاج تقلل الساتوريشن بتقلله. خلينا هنا بقى نبتدي. احنا كده تقريبا يعني دمجنا الصور، المفروض ان الوانها تكون واقعيه الى حد ما، بس لسه ما حطيناش التاثيرات ولا اللايتس والشادوز، الاضاءات وخلافه. خلينا بقى نضيف اول حاجه الجزء بتاع الشعله، المفروض تبقى موجوده عند صوره الشخص. فانا معايا صوره هنا اوفرلاي، فهحطها كده بكل بساطه واحول البلندنج مود بتاعها لسكرين. فاول حاجه احط الصوره هنا دي كده، ممكن ان انا ابتدي العب فيها كده باداه الورب الشكل ده كده عشان تكون اخده شكل النار يعني، ويكون برضو فيها فلو كده، فيها حركه. ماشي ادوس اوكي. وبعد كده هحول البلندنج مود بتاع السكرين. وبعد كده في شويه اجزاء حواليها كده فاتحه، فهشيلها عن طريق ادوس كنترول ال وابتدي اني اشيل شويه من الغوامق كده هتتشال. تمام. ده القلب بتاع النار، المفروض بقى حواليه يبقى فيه سنه توهج كده. فهعمل لاير جديده واخلي البلندنج مود بتاعها سكرين، وهجيب البرش العاديه بتاعتي. هبتدي ان انا اخد لون مثلا وليكن اللون ده، وابتدي ان انا اصغر شويه البرش. اعتقد اللون ده يبقى قوي جدا، فخلينا في لون يكون ساتوريتد ولكن غامق شويه، يعني ممكن مثلا لون كده. انا نجرب ده، اعتقد ده مناسب. طيب احنا مش هنسيبه بالشكل ده، انا هاجي هجيب اداه السمادج تول اللي هي اداه الصباع دي، واقلل السترينث بتاعها شويه، وابتدي بقى اني اغير في الشكل بتاعها كده بحيث ان هي يبقى اخده تأثير الوهج اكتر منه، ما يبقاش جاي سيمتريكال كده، فما يبقاش حلو. سيمتريكال اللي هو يعني دايرة كده حوالين الشخص، لا احنا محتاجين ان هي تكون فيها سنة عشوائية بتكون افضل. اعتقد كده مناسب. تمام. ده اول مصدر اضاءة عندنا نبتدي نحطه. فكده صورة الشخص اتظبطت. خلينا بقى نرمي الاضاءة الرئيسية بتاعت المشهد كله، نرميها بقى على كل العناصر بتاعتنا، وبعد كده نشوف العنصر ده. دي كده الجزء بتاع الاضاءة بتاع صورة الشخص. خلينا برضو نوزع الاضاءة على الكتف وعلى الجزء ده بسرعة عشان يبقى احنا كده خلصنا اللاير بتاعت الشخص. فهعملها بكل بساطة عن طريق ان انا هعمل هيو ساتوريشن ادجستمنت لاير، هعملها في الصورة بتاعت الشخص. من هنا هعمل لها كليبنج ماسك وادوس كلارايز، ابتدي اختار مثلا وليكن لون برتقاني كده، اعلي الساتوريشن والبرايتنس واخلي البليندنج مود بتاع اللاير دي سكرين. وبعد كده ادوس كنترول اي عشان وانا واقف على الماسك عشان اعكس الماسك، وهاجي بالفرشة بتاعتي هقلل الفلو بتاعي، ممكن 1 إلى 2-3% بالكتير. وهختار البرش اللي هي هارد ايدجز، وهاجي هنا. كنا شرحنا طبعا درس كامل بنتكلم فيه على توزيع الاضاءة بالتفصيل، هسيبه لكم برضو في الديسكريبشن او في الاي اللي هتظهر دلوقتي. هخلي الفلو بتاع البرش بتاعي وليكن 1 أو 2% بالكتير، وابتدي اعتقد 2% افضل يعني. ابتدي بقى اني اوزع الشكل بتاع الاضاءة، بس لازم استخدم الفرشة الهارد ايدجز، انا بحب استخدمها عشان بتديني تفاصيل اكتر يعني. وطبعا هنا الكواليتي بتاع الصورة او الكواليتي بتاع الكانفاس اللي انت شغال عليه بيفرق. يعني انا هنا شغال على الريزوليوشن بتاعتي 1920 في 1080، فبصوا الصورة مبكسلة شوية عشان انا مصغرها خالص، لكن لو انا شغال مثلا 4K هشوف بقى تفاصيل الصورة دي. فانا مصغرها بس عشان ما تبقاش تقيل على الجهاز وانا شغال يعني، يهنج مني في بعض الاحيان. تمام. الجزء ده من هنا كده نراعي برضو ان انا كل ما بعدت عن مصدر الاضاءة كل ما الاضاءة تبقى خفيفة، يعني نحاول نحاكي وجود الموضوع ده في الطبيعة يبقى عامل ازاي. اعتقد كده مناسب. ممكن بقى ان انا اجيب السوفت ايدجز واجيب سنة خفيفة كده، اكبر البرش واديها سنة خفيفة كده، ممكن اقلل الفلو اكتر
بالشكل ده كده. اعتقد كده مناسب. تمام. طبعا صورة الشخص دي محتاجة ظل المفروض يبقى موجود على الارض، فانا بكل بساطة هعمل كيرفز ادجستمنت لاير احطها تحت صورة الشخص، ابتدي اني اغمق كده الدنيا جامد، وهغير البلندنج مود بتاعها للومينوستي عشان ما اثرش على اللون. وبعد كده يبقى لون الشادو هو نفس لون الارض. بعد كده ادوس كنترول اي اعكس الماسك، وبعد كده ابتدي بقى اني ارسم الشكل بتاع الشادو. هو الاضاءة الرئيسية تبقى جاية من فوق من هنا كده، فبالتالي شكل الشادو المفروض يبقى جاي لقدام كده. خلينا نرسمه مع بعض بالفرشة الهارد ايدجز وبعد كده نمسح منه. يعني الاضاءة جاية من فوق، فالشادو المفروض انه يبقى جاي لي في الاتجاه ده كده. وابتدي اني اجيب مثلا السوفت ايدج براش وابتدي اني امسح كده في الحواف. ممكن ان انا اقلل الفلو بتاع البراش الشكل ده كده. ارجع تاني لغاية ما يبقى شكله مظبوط ويبيع. يعني انا يهمني مش يبيع كمنتج، اقصد يبيع اللي يشوفه ما يحسش ان ده حاجة غريبة. ده اللي يهمني اكتر حاجة. وممكن كمان نرمي شوية اضاءة من الجزء بتاع الشعلة ده يكون على الارض. فهعمل نيو لاير وهختار نفس اللون اللي انا عملته فوق، وهخلي البلندنج مود بتاعي سكرين، وهاجي مثلا اختار برش تكون شوية تحس ان هي ضباب كده، لان المشهد المفروض ان هو ضبابي، فبالتالي انعكاس الضوء على الجزيئات اللي موجودة في الهواء ده المفروض ياخد نفس الشكل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا شكل الاضاءة المفروض يبقى بالشكل ده كده، ما يبقاش سموث. فهبتدي اني اضيف كام واحدة كده المفروض تحت صورة الشخص، وبعد كده امسح منها بقى براحتي. اعمل كليبنج ماسك وابتدي اني امسح كده. طبعا لازم اقلل الفلو عشان المسح ما يكونش قوي. ابتدي امسح منها للدرجة اللي تخلي لي الاضاءة حاجة يعني سطل كده، ما فيهاش، مش قوية ومزعجة. اخليها هنا كده وتكون تحت الشعلة نفسها، ده مصدر الإضاءة، دي أقوى إضاءة، وحواليها كده في سنة وهج خفيف. علاقة الضوء والظل دي مهمة، إنك كل ما بتبعد عن الجسم كل ما بيكون الإضاءة قليلة شوية. وبعد كده ممكن إن احنا نقلل الأوبستي بتاعتنا. انتوا شايفين في الآخر هي رسيت لي على حاجة بسيطة جدا. ماشي تمام. نبقى نعدلها بعدين لو حاسس ان هي محتاجة تتظبط. جميل. خلينا بقى نعمل مصدر الاضاءة الرئيسي اللي هو هيكون فوق كده في الحتة دي اللي احنا محددينه من الاول. نرجع لللاير بتاعت السكاي واعمل صورة كالر، وهختار اللون بتاعها يكون فاتح شوية مصفر ولون دي ساتيوريتد، ما يكونش قوي قوي في الحتة دي كده. واخلي البلندنج مود بتاع اللاير دي سكرين. ممكن ان انا اعلي شوية ساتوريشن، اعتقد كده مناسب. بعد كده اقف على اللاير ادوس كنترول اي، وابتدي بقى اني بالفرشة السوفت ايدجز ابتدي اني ارسم كده حجم الاضاءة نفسها تبقى عاملة ازاي. فهي هتبقى جاية من فوق من هنا، ده تخيلي، وهتبقى ضاربة في الاجزاء بتاعة الشجر، فهتبقى بالشكل ده. دي اول حاجة هنعملها. ممكن ان انا اعلي الساتوريشن، حاسس اللون محتاج يبقى اصفر اكتر، اعتقد كده مناسب. تمام. بعد كده نبتدي بقى باللاير بالفرشة بتاعت الضباب او الفوج. هبتدي اني اضيف انعكاسات في الاجزاء اللي هي الغامقة، يعني انعكاسات خفيفة كده تقول لي ان ان الاشعة الشمس واصلة الاجزاء دي ولكن بصورة خفيفة. ده انا بتخيله منين؟ انا بتخيله من الريفرنس اللي انا وريته لكم، الصورة الرئيسية اللي احنا اللي انا عجبني المود بتاع الاضاءة فيها، وابتديت ان انا اعمل الديزاين بناء عليها يعني.
فاعتقد كده مناسب في الجزء ده. خلينا ناخد نفس اللاير دي ونحطها على الشجر نفسه. فناخد نفس اللاير واحطها فوق اللايرز بتاعت الشجر، وهبتدي ان انا ادوس كنترول A وامسح، وابتدي ان انا اضيف بقى على الاجزاء. بصوا بقى لما اضيف على الاجزاء بتاعت الشجر تفرق، لان هي بتطلع اللون بيتطبق على الشجر برضو. خلينا نقلل الاوباستي، نبتدي نعمل اشعة كده. طيب الجزء ده محتاجة عين برضو، عينك تبقى شغالة معاه كده وانت تشوف ايه الانسب يعني. تمام. خلينا بقى نجيب اللاير بتاعت الاشعة اللي كانت موجودة عندنا، اللاير دي، ونبتدي ناخدها بالشكل اللي هو ان ده مصدر الاضاءة والريز بتاعت الاشعة جاية كده، فاكنها بتشاور على صورة الغزالة. هذا الحجم ده كده. وبعد كده هدوس اخلي البلندنج مود بتاعها سكرين، وهغير اللون بتاعها برضو. هدوس كنترول يو، ابتدي ان انا اختار مثلا ادوس كلارايز واختار لون بالظبط كده مصفر شويه. ممكن الساتوريشن بتاعه بس مش عالي قوي يعني، اعتقد كده كويس. دوس اوكي. فزي ما انتم شايفين شكل الاشعه، اللون محتاج يتعدل شويه، محتاج يبقى لونه اصفر اكتر يعني من برتقاني. تمام. كده الى حد ما كويس. خلينا بقى نجيب اللاير نعمل لها ماسك ونبتدي نمسح الاجزاء اللي احنا مش عايزينها. ففي الاجزاء اللي من ورا دي، الحواف الخارجيه مش عاوزينها، وكمان الشكل بتاع اللاير نفسه انا حاسس ان هو محتاج ان هو يتعدل شويه. نبتدي نمسح برضو من الحواف من هنا. جميل جميل. ده مصدر الإضاءة الرئيسي. نمسح بس الجزء ده. ده مصدر الإضاءة الرئيسي. هنرمي الإضاءة بتاعته دي على كل الأجزاء بتاعة الديزاين بتاعنا. فخلينا نبتديها بأصعب جزء اللي هو بتاع الغزالة، لأن ده اللي المفروض يخطف العين. فهنبتديها ازاي؟ هاخد نفس اللاير اللي انا عملت بيها الاضاءه بتاعت السما ورا، هدوس الت واشد اللاير دي واحطها فوق كده، ولكن طبعا همسح منها كل التاثيرات اللي حصلت عليها. بعد كده ادوس دبل كليك على اللاير واستخدم اداه بلند اف عشان اشيل اللون بتاعي من بعض الاجزاء، عشان افضل محافظ على التكتشر بتاع الفار. شايفين؟ يبقى التكتشر بتاع الفار ولسه موجود معايا حتى بعد ما الون. اعتقد كده هيكون مناسب. تمام. طبعا ابتدي ادوس كنترول اي وابتدي اني الون بقى بنفس حتى الفرشه بتاعت الفوق دي. اعتقد ان هي تكون مناسبه. اشوف الاضاءه والله جايه لي من ورا، فهتنعكس فين بالظبط. خليني بس اقلل الفلو بتاع البرش. ممكن بعد كده ابتدي ان انا اقلل الساتوريشن بتاع الاضاءه، ولكن خلينا بس الاول نشوف المكان بتاعها. وكده كده هي سوليد كلر، فبقدر ان انا اعدل فيها براحتي. اعتقد الاضاءه هتيجي على الجزء ده بشكل خفيف، الرجل من هنا شويه على الرجل من ورا. نبتدي نبص على الشكل كانه 3D اكتر منه جسم فلات. دي بتفرق جدا وفرقت معايا جدا. لو انا شايف الشكل فلات مش هحط اللون جوه كده، هخليني في الحواف. لا، هو شكل 3D، وبالتالي الاضاءه المفروض هتيجي هنا. نفس الكلام، الاضاءه هتيجي في الجزء ده بتاع المناخير، وهكذا الجزء ده كده، والجزء بتاع الودان الخارجي، الجزء ده من هنا، الاجزاء الخارجية من القرن من هنا، والاجزاء الخارجية من الرجل مثلا. دي الاماكن اللي المفروض يجي عليها الاضاءة. بس اللون مش عاجبني لان هو ساتوريتد جدا، عكس اللي في الخلفية تحس ان هو لون ابيض اكتر. فخلينا نقلل الساتوريشن بتاع اللون
لغاية ما نحس ان هو مناسب. كمان اللون قوي جدا، فخلينا برضو نقلل الاوباستي. عظيم جدا. انا بحب اعمل كذا طبقة من الاضاءة لما يكون في جسم زي ده. فاول طبقة بحطها اللي هي الاضاءة نفسها السوفت. بعد كده بحب اعمل هايلايتس، ادوس كنترول جي، بعمل دبليكيت لللاير دي، امسح القديم وابتدي بقى اعمل هايلايتس بنفس التكتشر بتاع الحاجه اللي انا بعمل عليها. فمثلا هنا انا بعمل على فرو، فبجيب فرشه تكون فرشه فرو او شعر يعني، وابتدي اني الون بيها في بعض الاجزاء. فانا عندي فرشه جراس، ببتدي اني اشيل منها، اعدل فيها شويه حاجات كده، وبعد كده هبتدي اني اجيب الفرشة دي والون بقى في بعض الاجزاء. طبعا ببقى بستخدم اللون الابيض. اول حاجة طبعا الحواف، ممكن اعلي الفلو بتاع البرش شوية لان كده كده اللون خفيف، او ممكن ان انا اعلي اللون وبعد كده ابقى اقلله تاني. خلينا نعدل برضو في الفلو بتاع البرش، السبيسنج هنقلله شوية بالشكل ده، اعتقد مناسب. ممكن ان احنا نعمل فيه سكاترينج، يبقى شوية عشوائي، ما يبقاش منظم قوي كده. تمام. شايفين بقى التكتشر اللي موجود في اللون بيفرق جدا. خلينا نعمل الكلام ده مثلا في الجزء ده كده، الاضاءة على الجزء ده، ونبتدي ان احنا نصغر الفرشة ونلفها كده عشان تبقى اخده نفس الاتجاه بتاع الغزالة. نلفها برضو الاتجاه ده كده كده مناسب. خلينا برضو على الجزء بتاع الرجل نلفها كده، هنا الجزء ده من الرجل، كمان الجزء ده. انا مش عاوز اسرع الجزء ده لان هو مهم، وانت بتعمل اي فوتو مانيبيوليشن تبقى فاهم توزيع الاضاءة عامل ازاي، وانت مش هتفهمه غير لما تجربه بايدك وتشوف برضو حد بيعمله قدامك. فانا يعني مش عاوز اجري الجزء ده عشان عايزك انت تركز في انا بعمل ايه، او تحليل الشكل انا بعمله ازاي، وبعد كده ببتدي بوزع الاضاءة ازاي. فدي بتيجي بان انت تتفرج على الموضوع. اعتقد كده تمام. بصوا، قبل وبعد، قبل وبعد، نطقت الصورة بتاعت الغزالة. خلينا بقى نقلل الاوباستي شوية عشان ما تبقاش الاضاءة عالية. فده اول عنصر وزعنا عليه الاضاءة. خلينا بقى ناخد جميع العناصر التانية، هناخدهم واحد واحد، من ابتداء من اللاير بتاعت الروكس. انا باخد نفس اللاير وبحطها من تحت كده، دوس كنترول ايه، بمسح من اللاير، وبعد كده هعلي بس الاوباسيتي شويه، وبعد كده باجي بالفرشه بتاعتي ايا كان الفرشه. يفضل طبعا لو معاك فرشه كده يكون فيها تكتشر حلو، اي فرشه يكون فيها تكتشر حلو كده بتبقى احسن من الفرشه اللي هي السوفت ايدجز او حتى الفرشه العاديه الهارد ايدجز. فانا هنا في الاول خالص هرمي شويه اضاءه كده على الاوراق الخارجيه خفيفه، وبعد كده نبتدي نعمل اضاءة على الطوب. نراعي الفورم او التدريجة بتاعت الشكل عاملة ازاي. طبعا هنا انا هبتدي بقى ان انا اقلل الفلو بتاع البرش بالشكل ده، واقلل برضو شدة الاضاءة. ممكن كمان ان انا احط الاضاءة هنا اكن الصخرة اخد الشكل ده، نفس الكلام هنا كده. وفي حتت برضو ما جيبش عليها الاضاءة عشان تكون تدي العين انديكيشن ان مثلا في شجر فوق فعامل ظل كده. فدي نقطة مهمة. يعني انا هنا بصوا في اجزاء ما حطيتش فيها شادو، قصدي اضاءة، عشان يبان اكنه الظل بتاع الشجر اللي فوق ده. تمام. فانا مش عاوز افور في الجزء ده عشان برضو ما ياخدش العين قوي، وممكن ان احنا نقلل الاوباستي يبقى اضاءة بس، سنة اضاءة خفيفة كده مش اكتر. بصوا كده قبل كده بعد، ده قبل كده بعد. الاضاءة دي هي يعتبر الكريزة اللي بتبقى موجودة في التصميم وبتحلي التصميم في النهاية.
خلينا نعمل نفس الكلام ده على اللاير بتاعت الرود. هسرع البروسيس هنا وهرجع لكم تاني. تمام جدا. هنعمل برضو نفس الكلام ده على الصورة بتاعت الشخص. هاخد نفس اللاير دي وهحطها على الصورة بتاعت الشخص وهطبق عليها نفس الافكتات، بس هنعمل الاضاءة بتاعت اللي هتيجي على الشخص على الجزء الشمال. الجزء اليمين كده كده متنور، فانا هاجي بالفرشة برضو الهارد ايدجز، هبتدي ان انا اقلل الفلو بتاع البرش ل1%، وابتدي اني باللون الابيض الون كده، ممكن اخليها 2%، الون كده على الحواف بشكل يحافظ على الفورم برضو زي ما قلت لكم. الون هنا كده، وراعي برضو ان الاضاءة تبقى خفيفة شوية لان هي المفروض مصدر اضاءة نفسه بعيد. وانا برضو عايز اوضح لكم حاجة، ان مش لازم ان الحاجة تطلع منطقيا صح 100%. يعني الاضاءة اللي على الجاكيت مش شرط ان هي تبقى 100% شبه الحقيقة، هي اهم حاجة يبقى شكلها واقعي. يعني انت لما تشوفها ما تحسش ان ايه ده، لا ده شغل فوتوشوب، وفي نفس الوقت تكون شكلها حلو. ده الحاجة اللي احنا عاوزينها. ما يهمنيش بقى اذا كانت فيزيكالي او فيزيكس منطقية ولا ما تهمنيش اوي. تمام كده. بصوا، قبل بعد قبل بعد. ناقص لنا نرمي الإضاءة على الأجزاء بتاعت الشجر، وأنا هنا هحاول أعملها بطريقة مختلفة شوية عشان تكون أكنها سنة إضاءة خفيفة كده جاية من بين أوراق الشجر. يعني إيه الكلام ده؟ خلينا أوريلكم. أنا هنا هبتدي هدوس، هعمل لاير عادية جدا نفس اللي عملناه قبل كده، وهاجي ادوس كنترول اي طبعا، وهاجي بالبرش بتاعتي الهارد ايدجز، اخلي الفلو تقريبا 2%، وهبتدي هعمل كده. طبعا انا عشان عامل بلند اف هتلاقيها مش متطبقه على الاجزاء الغامقه، بقى على الاجزاء الفاتحه بس كده. انا هديها لساعتين اضاءه خفاف كده، وابتدي اني امسح بس شويه كده من الحواف بتاعتهم. سيمبل از ذات. انا مش هعمل على اللاير كلها، انا هعمل بس اساسين اضاءه كده خفاف، وابتدي ان انا اقلل الفلو بتاعهم، قصدي الاوباستي، فهتحس ان هي نور خفيف كده جاي من بين اغصان الشجر. نفس الكلام ده هعمله على الاوراق بتاعت الشجر او الزرع اللي من فوق. احط اللاير كده، وابتدي اني ارمي كام سنة اضاءة كده على الحواف، سنة خفيفة كده. ممكن ان انا اعلي كمان الاوباسيتي، اعتقد كده كويس. مش عاوز اكتر من كده عشان ما تبانش ان هي فيك، وهي شكلها اصلا كده يعني شكل ارتستيك حلو. هعمل نفس الكلام بقى على الشجرة اللي على الشمال. اعمل كده، وابتدي بقى امسح في الاماكن المفروض ما يوصلهاش. يعني مثلا الجزء ده المفروض ما يوصلوش، نفس الكلام الجزء ده من هنا وهكذا. وامسح شوية كده بالافكت ده. هتحس ان في اشعة شمس كده طالعة خفيفة، ونقلل الاوباسيتي بتاعتها. جميل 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 كده. احنا وصلنا لمنطقة كويسة. خلينا بقى نضيف شوية داست من هنا عشان يبان ان الجزء ده ابعد شوية من الجزء ده، فهنضيفه عن طريق اللاير الفوج اوفرلاي دي. هبتدي اني احطها كده. طبعا لازم احطها في الجزء بتاع الصخور، الجروب اللي انا مسميه ميد روكس. احطه من تحت يعني فوق اللاير نفسها،
واخلي البلندنج مود بتاعها سكرين. طبعا اغير في اللون بتاعه، هدوس كنترول يو وابتدي ادوس كولارايز واختار لون مثلا اللي هو ده، نفس اللون اللي احنا عاملين بيه الجريدنج بتاع الديزاين كله، بس ان انا هبتدي ان انا اغمقه شويه وهقلل منه الساتوريشن ما يبقاش عالي كده. دوس اوكي. ابتدي ان انا احطها في المكان ده، بس هكبرها شويه كده. الفوج افكت دايما بيدي تأثير حلو دايما يعني. هتحطه في اي ديزاين دايما بيدي تأثير حلو، مش هيخذلك ابدا يعني كده. بس طبعا كده عالي جدا، فهنبتدي ان احنا نقلله شوية، نقلل الاوباسيتي بتاعته. الشكل ده اعتقد مناسب. ممكن كمان اجي اجيب اعمل ماسك وابتدي امسح منه من بعض الاجزاء. فانا هجيب الفرشة بتاعت الفوج باللون الاسود وابتدي ان انا امسح بقى بعض الاجزاء مثلا هنا عشان ما يبقاش التأثير قوي جدا. عظيم جدا عظيم جدا. خلونا بقى نرجع نعمل الافكت بتاع العين المنورة على صورة الغزالة، لان انا حاسس ان هنا في كده، هنا في اضاءة برتقاني مش موجودة هنا، فعايزين نحسن الموضوع ده عشان تحس ان التصميم موزون شوية. بس قبل كده خلينا نعدل في اللون ده. طبعا طول ما انا شغال بقى عينك بتاخد بالها ان في حاجة مش مظبوطة محتاجة ترجع تعدلها، فده شيء طبيعي جدا. هنا مثلا الاضاءة البرتقاني انا حاسس ان هي عالية قوي، فمحتاجة ان هي تقل شوية. الاضاءة اللي ورا دي محتاجين ان احنا نهديها شوية، قوية جدا، اللي هي الاضاءة بتاعة الخلفية دي محتاجة ان هي تهدى شوية، فممكن ان احنا نغير اللون نغمقه كده شوية. كمان الاضاءة دي برضو محتاجة ان هي الاوباسيتي بتاعتها تقل شوية. وهنا محتاجين نغمق شوية في اللاير دي، في الاجزاء الخارجية دي نديها سنة كونتراست بسيطة. فممكن اجي على الجروب بتاع صورة الشخص. انا عايزك تستلهم انا بعمل ايه عشان تفهم الكونسبت وراه وتقدر انت تطبقه في اي حاجة بعد كده. هنا هعمل كيرفز ادجستمنت لاير كده، هزود فيها الكونتراست خلي الصورة غامقة اكتر يعني وكونتراستي شوية. هدوس كنترول اي وابتدي اغمق بقى في الاجزاء اللي هي الخارجية شوية عن طريق اللون باللون الابيض الفرشة بتاعتي، وابتدي ان انا اغمق كده الاجزاء الخارجية اللي هي مش واصل لها اضاءة. بصوا شايفين عملت افكت حلو جدا عشان اخلي الفوكس على العنصر الاساسي عندي. وحتى لو انت شغال حسيت الصورة بهتت منك فعادي، احنا بنقدر ان احنا نعلي الساتوريشن ونظبطه بعد ما بنخلص. ولكن لو الساتوريشن عالي قوي ما بيبقاش شكله حلو، ودايما انا باكد على النقطه دي لانها كانت غلطه انا دايما بغلط فيها. انا حاسس ان المشكله هنا عندي في اللاير بتاعت الريز، فخلينا نرجع لها تاني ونصلحها، اللي هي الجزء ده. اعتقد كده افضل كتير، مش عاوز الهايلايتس تبقى عاليه جدا كده. كمان ممكن اخد نفس اللاير دي واحطها فوق اللاير بتاعت الغزالة عشان يبقى الافكت بتاع الاشعة دي داخل على الغزالة. شايفين اللي انا اقصده بالشكل ده؟ وابتدي بقى ان انا امسح منها بشكل كبير عشان انا مش عايز التأثير يبقى قوي قوي كده. بس خلي سنة اشعة بسيطة داخلة على الجزء بتاع الغزالة كده. تمام. ممكن كمان احنا نكبرها شوية، خليها بالشكل ده كده. نفس الكلام اللاير اللي تحت. حاجات كتير وانا شغال دلوقتي انا بعدل عليها في التصميم ده بالتحديد، لان في ناس كتير سألتني بتقولي ان اثناء وانت بتشرح لنا التصميم ما بيطلعش زي المنتج النهائي. وده طبيعي جدا لان انا باخد وقتي تماما زي ما انتم شايفين في التعديلات دي. لكن في التسجيل الدرس على اليوتيوب نفسه مش هعرف اعدل في كل حاجة، ففي الاخر برضو بيطلع كويس ولكن مش نفس الكواليتي لو انا شغال لوحدي كده يعني.
انا حاسس الاضاءة اللي جاية على الروكس دي محتاجة تتعدل شوية، خلينا نعدلها. اقلل الساتوريشن بتاعها وابتدي اني اقلل من الافكت بتاع البلند اف. كده اعتقد كده مناسب، يعني الى حد كبير مناسب. تمام جدا. خلوني بقى الون الجزء بتاع العين ده عشان يكون اخد نفس درجة لون برتقاني كده فوق وتحت كده، بيبقى فيه بالانس، وفي نفس الوقت تدي حكاية وقصة للمشهد اللي احنا عاملينه ده، ما يبقاش حاجة ملهاش معنى. فانا لما هلون لون الغزالة دي هتبقى حاجة ميستيريوس كده جديدة. ايه ده؟ تحس انت بتتساءل عشان تعرف ايه القصة اللي ورا الغزالة دي. طبعا انا دلوقتي يعني بأفور شوية لكن انا بحاول اوصل لك المعنى اللي انا عايز اوصله. المهم خلينا ناخد لون برتقاني كده، بعد كده ادوس كنترول اي. يعني طبعا عملت هنا layer hue saturation، انتوا فهمتوا الفكرة، عشان كده انا مش بعيدها تاني يعني. وبعد كده ابتدي ان انا الون الجزء بتاع العين. طبعا اخلي البلندنج مود بتاع اللاير سكرين، وابتدي الون بالفرشة. هنا الافكت محتاج يبقى قوي جدا، فاحنا هنعلي بقى الافكت، نعلي الساتوريشن واللايتنس اعتقد كده مناسب. نبتدي بقى ندي شكل للعين كده عشان ما يبقاش حاجة محطوطة كده وخلاص. خلينا نديلها شكل. اعتقد ان كده الى حد ما شغالة يعني. ممكن ان احنا نقلل الاوبستي بتاعتها شوية، نعليها شوية براحتنا. نعمل كنترول جي لنفس اللاير دي واشيل منها التأثير. بعد كده اختار البرش اللي هي سوفت ايدجز، وابتدي اني اعمل بقى التأثير ولكن زي جلو كده حوالينا، يعني بالشكل ده كده. جميل جدا. هعمل نفس التأثير اللي انا عملته ده بس على الجزء بتاع القرون من فوق. فهاخد ممكن والله اعمله في نفس اللاير عادي جدا عشان ما كترش اللايرز. هعمل كده وكده. بعد كده اجيب اداة السمادج تول وابتدي اني اغير في الشكل بتاعها. هغير السترينث، اخليها قوية شوية، وخلي البرش اللي هي السوفت ايدجز، فبيبقى بالشكل ده. ممكن بعد كده كمان ابتدي اني اعلي الساتوريشن بتاع اللون ده شوية عادي جدا. يعني زي ما انتوا عارفين اللون بتاع الوهج بيبقى الساتوريشن بتاعه اعلى من اللون بتاع قلب الاضاءة نفسها. فهعلي الساتوريشن بتاعه شوية وعلى البرايتنس شوية كده، فالساتوريشن بتاعله. كمان ممكن نفس اللاير دي بقى ايه، ممكن اخد منها كوبي وادوس اشيل الافكت، وابتدي بقى ان انا اغير لونها مثلا، اخليها مصفرة شوية. ابتدي ان انا اعمل جلو حوالين الصورة بتاعت الغزالة عشان تشد بس العين مش اكتر. يعني دي ملهاش سبب منطقي، هي بس افكت كده ارتستيك بيشد العين تجاه الحاجة اللي انت منورها دي. وبعد كده انا لو حسيت ان هو زيادة بشيل منه او كده بالشكل ده. تمام. جميل جدا. نقلل شوية من ده. ممكن نرجع للجزء بتاع صورة الشخص. الإضاءة البيضة اللي عليه أنا حاسس إن هي مش مظبوطة، محتاجة إن هي
تبقى دايناميك اكتر. فنبتدي نمسح بقى من بعض الاجزاء. خلينا ناخد الفرشة هارد ايدجز ونبتدي نمسح من بعض الاجزاء اللي المفروض ما يوصلهاش اضاءة، عشان يبقى طول ما الصورة فيها نور وظل او شادوز ولايتس، ده بيخلي الموضوع دايناميك وشكله احلى. لكن لو فيها اضاءة بس منورة بس متبقاش حلوة، لازم يبقى فيها شادوهات، تفرق جدا طبعا. خلينا نجرب نعلي هنا، يعني الى حد كبير بقت مناسبة. ممكن الافكت بتاع الجلو اللي احنا عملناه محتاج ان هو يتعدل اكتر، او ممكن نشيله على حسب ما انا شايف ايه. انا ممكن اشيله، انا حاسس ان هو كتير، او ان انا ابتدي ان انا اقلل الاوباسيتي بتاعته يكون حاجة بسيطة جدا كده. بشكل عام احنا تقريبا خلصنا. ناقص بس احط شوية بارتيكلز كده عشان تشعل الدنيا شوية، بتعمل افكت حلو يعني. فهخلي البلندنج مود بتاع اللاير دي سكرين، وبعد كده هدوس كنترول يو عشان اغير اللون بتاع اللاير. هدوس كنترول يو اغير اللون بتاعها، اخليه دوس كلارايز طبعا، واخليه مثلا لونه مصفر كده. الساتوريشن بتاعته تكون مش عالية قوي، ممكن اقلل اللايتنس كده وادوس اوكي. فاللاير دي هنحطها مثلا، خلينا ادوس كنترول ال برضو عشان اخلي الكونتراست عالي فيها، فبالتالي تبقى شارب اكتر، ان هي معمول لها زي بلور شويه. اعتقد كده كويس تمام. هنبتدي بقى نطبق اللاير دي، نعمل ماسك، ونبتدي بقى ان احنا ادوس كنترول اي على الماسك، وابتدي ان انا ارسم كده على الماسك في اجزاء معينه. يعني طبعا ارسم باللون الابيض، لازم برضو الاوباسيتي يكون 100% بالشكل ده. شايفين البارتكلز اللي انا رسمتها دي تدي حركة كده شوية في التصميم. ممكن ان انا اخد نفس اللاير بقى، اخدها احطها هنا مثلا، بس هنا هغير الليفلز، هخلي بس البارتكلز اللي هي القوية، هشيل البارتكلز التانية بالشكل ده كده. ابتدي ان انا امسح منها بقى زي ما انا عاوز. اخدها مثلا احط شوية هنا، يعني توزعهم برتم كده وفلو كده، يكون شكله حلو لعينك، مش اكتر من كده. يعني الموضوع مفهوش صح وغلط، قد ما هي حاجة بتخلي التصميم شكله حلو، فانت وذوقك اظبطها بالشكل اللي انت شايفه مناسب. دي مش مظبوط تمام. اخر حاجة خالص بقى بعمل نيو لاير، وادوس الت كنترول شيفت اي عشان ادمج اللايرز كلها في لاير واحده. بعد كده بدوس كليك يمين كونفرت تو سمارت اوبجكت عشان اطبق كاميرا رو فلتر، واللي فيه بتتعدل الالوان بشكل كبير جدا. فخلينا اول حاجه نعدل شويه في التمبريتشر. فانا حاسس ان الديزاين نفسه انا عاوز اديله التون اللي هو مصفر شويه، والتنت ممكن احنا نزود سنه بسيطه الماجنتا. بعد كده نيجي للكونتراست، هنقلل الكونتراست سنه. الهايلايتس عاليه قوي فخلينا ننزلها برضو شويه. الشادوز محتاجه ممكن نرفعها سنه، وبعد كده نقلل البلاكس دي اللي هي الشادوز الغامقه جدا. ممكن الوايتس برضو، اعتقد الوايتس لا مظبوطه كويسه يعني. التكتشر يعني مش محتاجين نقلل التكتشر شويه، ما يبقاش يعني عايز الصوره يبقى فيها افكت هيزي كده شويه، فانا هقلل منها شويه. انت باختصار انت بتبتدي تقعد تعدل في السلايدرز لغايه ما توصل لافكت يبقى مرضي بالنسبه لك. هاجي في الكيرفز هبتدي اعمل السبليت تونينج، اللي هو انا بدي مثلا الهايلايتس بديلها سنه اصفر، والشادوز بديلها سنه ازرق، فبيديني افكت حلو جدا. ممكن كمان اجي على الديتيلز ازودها سنه،
الكالر ميكسر انا حاسس ان انا عايز اغير اللون بتاع الاخضر، اخليه شويه سيان سنه بسيطه، يكون مايل للازرق سنه، يعني ابتدي اعدل كده لغايه ما توصل لحاجه تكون بالنسبه لك مرضيه لذوقك بالذات. كمان نيجي في الكالر جريدنج، هديش سنه ازرق للشادوز واغمقها كده مش كتير، وسنة اورنج او اصفر للهايلايتس فتحها سنة برضه. اخر حاجة الافكتس، هضيف سنة جرين وفينيتنج اللي هو الحواف تبقى اغمق شوية. كمان هاجي على الكاليبريشن، هعدل شوية اللون اخليه سنة شمال. ممكن الساتوريشن بقى لو حابب ان انا اعليه دلوقتي، باجي من البيزك من فوق من الفايبرنس وابتدي ان انا اعليه كده، او لو حاسس ان انا عايز مشهد درامي اكتر فبقلل الساتوريشن. انا عاوز بقى اضيف حاجة دلوقتي، عايز اعمل ماسك واخلي الماسك ده يكون مزرق شوية، فانا بعمل ماسك وادوس بالبرش كده وببتدي اني الون شوية على الاجزاء الغامقة في التصميم. انا بعمل كده ليه؟ عشان عاوز ادي تون مختلف للاجزاء الغامقة عن الاجزاء الفاتحة، فعاوز ادي تون مزرق شوية للاجزاء الغامقة والاجزاء الفاتحة تفضل مصفرة شوية، بحيث ان ده يديني افكت كده ان جوه الغابة تكون الدنيا مظلمة، لان اللون الازرق بيديلك احساس بان الدنيا شوية مظلمة، فده اللي انا عاوز اوصله عشان يدي سبب للاضاءة بتاعة الشعلة ان هي تبقى منورة، لان انا دلوقتي لو الجو شوية الصبح فمش هيبقى فيه داعي لوجود الشعلة دي. يعني هو منطق بالنسبة لي، ولكن مش شرط انت تعمل كده، يعني دي حاجة وجهة نظري. اعتقد كده تمام. ممكن ان احنا بقى اعتقد كده تمام، بعد كده بدوس اوكي، وبكده نكون خلصنا الديزاين. في اجزاء كتيرة كانت محتاجة مثلا تتعدل، زي الشكل بتاع الاضاءة اللي على الغزالة، زي مثلا بعض البارتكلز زيادة. هنا بصوا ده الافكت بتاع قبل وبعد الكاميرا رو، بعد قبل وكده بعد. ممكن يكون كده احسن او كده احسن، قولوا لي برضو في الكومنتس. وبس كده يا شباب، دي كانت الحلقه بتاعتنا المطوله للتصميم. خلونا نشوف التصميمات الجامده جدا بتاعتكم ونختار مع بعض افضل تصميم كان ايه هو. يلا بينا. طب يا شباب، زي ما باكد دايما ان اختياري للتصميمات اللي انا هقولها دلوقتي مش معناه ان التصميمات بتاعتكم الباقيه مش حلوه، لا بالعكس تماما، في شغل اتعمل قوي جدا، ولكن دي كانت تفضيلي الشخصي، ممكن نقول وجهه نظري وذوقي لو هنعرف نقولها يعني في التصميمات. فخليني ارتب لكم كده التصميمات، احسن 5 تصميمات كده من الاقل للاعلى من وجهة نظري، ونشوف ايه اللي كان مميز في كل تصميم. تصميم رقم 5 معايا كان جاي من ابراهيم. احسن حاجة عجبتني في التصميم ده هو الكومبوزيشن والحكاية اللي بتتحكي في المشهد نفسه، وكمان الالوان الكونتراست ما بين البرتقاني والاخضر او السيان شويه، ده عجبني جدا. ما عجبنيش بس السيمتريه، الاتنين وهم واقفين جنب بعض كده ما عجبتنيش قوي، ولكن بشكل عام الحكايه اللي بتتحكي في التصميم تحس ان هي مميزه كده. التصميم اللي بعد كده رقم 4 من مو إيديتس. اكتر حاجة عجبتني في التصميم ده هي الفكرة ان هي خيالية شوية، دريمي، والاضاءة اللي جاية من الصورة بتاعت الغزالة السوفت متوزعة بشكل كويس على باقي العناصر. في شوية حاجات ما عجبتنيش زي الكومبوزيشن، حاسس ان هو مزنوق شوية، حاسس العناصر مزنوقة شوية كده، كان المفروض تتفرد اكتر في كادر اوسع شوية، ولكن عموما اكتر حاجة عجبتني فيه الاضاءة والتوزيع بتاعها. الله ينور يا مو. رقم 3 معايا من محمد ناصر. اول ما شفت التصميم ده اثناء ما انتوا بتنزلوا تصميمات، انا قلت لازم التصميم ده اكيد هيبقى في احسن 5، وده لسبب وجيه جدا. هو الكومبوزيشن مريح، العناصر مرتاحه في اماكنها، ما تحسش ان في حاجه طالعه من المشهد كده مش متركبه شويه.
في بعض الحاجات كده اللي ما عجبتنيش، زي مثلا صورة الغزالة المفروض ان هي بعيدة شوية، فالمفروض تفاصيلها تبقى ابهت شوية في الجزء اللي من تحت اللي هو بتاع الرجلين، تبقى باهتة كده زي ما انت عامل في الجبال من تحت. شايفين تأثير الضباب ده؟ المفروض يبقى ده كمان موجود هنا، ما يبقاش الاسود اسود قوي كده. لكن اوفر اول الكونسبت نفسه مريح، وتحس ان انت التصميم مرتاح فيه، مش مقابلك مشاكل كبيرة يعني. التصميم اللي بعد كده من زيد، عجبني جدا جدا استخدامه للعناصر في فكرة مختلفة تماما عن كل الحاجات اللي موجودة. هو عمل كاستوم لكل حاجة تقريبا، فزي ما انتم شايفين الفكرة عبقرية جدا وارتستيك، وطبعا تنفيذها قوي جدا. في كام حاجة كده بس ما عجبتنيش، هي ان الاضاءة في بعض الاماكن متوزعة كده من بره، يعني تحس ان هي عاملة جلو كده واضح قوي. المفروض الجلو ده ما يبقاش واضح بالشكل ده، ولكن بشكل عام فكرة اوريجينال جدا وتنفيذها قوي جدا. الله ينور يا زيد. رقم واحد بقى واكتر تصميم عجبني من وجهة نظري الشخصية هو ليه حسام اسماعيل، واللي بالمناسبة هيكون ليه الكورس بتاع تصميمات السوشيال ميديا مجانا. هتواصل معاك يا حسام ان شاء الله. التصميم ده اكتر حاجة عجبني فيه الدمج واقعي بشكل عظيم جدا، لكن الدمج بشكل عام عجبني. القصة، الديبس اوف فيلد، توزيع الاضاءة، فكرة ان المية القريبة، توزيع الاضاءة بتاعت النار. فبشكل عام المشهد والقصة والحكاية اللي بتتحكي جميلة جدا. الله ينور يا حسام. وبس كده يا سيدي، دي كانت الحلقة المطولة للتصميم. ممكن ما يطلعش معاك كويس من اول مرة، ممكن انا اثناء الشرح ما يطلعش بنفس الجودة اللي طلع فيها التصميم النهائي، لان ما باخدش وقتي قوي. يعني مثلا تصميم زي ده ممكن ياخد معانا 6 ساعات مثلا شغل متواصل، او ممكن اكتر ساعات، فان انا اضغطه في الوقت ده اكيد هتهرب مني شوية حاجات، ولكن التكنيكس انا بوريها لك بالتفصيل، وانت بقى حاول تدرب عينك انك تطلع الحاجة حلوة. وبس كده يا سيدي، لو عجب الفيديو ما تنساش تعمل لنا سبسكرايب وتدوس على زرار اللايك. كان معاكم محمد علي، سلام.